السلام عليكم، يعطيكم العافية. أول ما تدخل الحصة الافتراضية راح تطلع لك هذه الشاشة. هذه الشاشة تظهر لك إذا أنت كنت طالب ولا معلم، نفس الشيء. إذا أنت طالب تقدر تختار أنك أنت تبي تسمع المعلم، أما إذا أنت معلم تقدر تختار أنك أنت تبي الميكروفون. بمجرد ما تضغط الميكروفون راح تطلع لك هذه الشاشة. هذه الشاشة أول ما تطلع وأنت تتكلم راح تسمع صوتك. لا تستغرب، هذا مجرد بس أنك أنت تسمع صوتك واضح ولا مو واضح. إذا أوكي تقدر تقول له يس. كذي انت انتهيت من عملية اعدادات الصوت. الحين خلونا نتعرف على الشاشة الرئيسية اللي موجودة قدامنا. الشاشة الأولى اللي هي هذه شاشة العرض. لو نلاحظ انه معطيني هني ليزر. هذا الليزر بمجرد ما احرك انا الطالب يشوفني، وفي عندي هني شريط ادوات تساعد المعلم في العملية التعليمية. مثلا اول ما يختار القلم. لو نلاحظ ان المعلم بمجرد ما يأشر على نقطة معينة، لو تلاحظون ان ايضا عند الطالب يبين المعلم شنو قاعد يسوي، وهذه ميزة جميلة جدا. مثلا تبي تشرح نقطة ولا شيء، تبي تحذف تقدر تحذف وينحذف عند المعلم وعند الطالب. هني حجم القلم، تختار الحجم اللي انت تبيه وتقدر تستخدمه. تبي تحذف تضغط حذف. هذه بالنسبة حق أداة الخط. هني أداة اللون، تقدر تختار اللون اللي انت تبيه. مثلا تختار هذا اللون أزرق مثلا، تقدر تغير، ما عندك أي مشكلة. مثلا تستخدم ألوان على حسب إدارتك للحصة الافتراضية. هني عندي هذه تراجع عن انك انت كتبت شيء ولا لا. هني حذف طبعا، مثلا كتبت شيء يحذفهم لك على طول. هذه ميزة جميلة جدا جدا جدا. هذه اذا انت تبي الطلاب يشاركونك، مثلا حدد لي يا عبد الله النقطة كذا، اول ما تضغط عليها نلاحظ ان حتى الطالب تفعلت عنده هذه الاداة. تمام. والطالب مثلا يحدد لك نقطة معينة، لو تشوفون اسم الطالب يبين باللون الأخضر، ولما المعلم يأشر أيضا يبين اسمه باللون الأحمر عند الطالب. مثلا الطالب يقول أستاذ عيد النقطة هذه، لو تلاحظون يبين أيضا عند شاشة المعلم هذه النقطة. طيب الحين في نقطة مهمة جدا لازم احنا ننتبه عليها. لما المعلم يبي يحذف ما راح تقدر تنحذف. ليش؟ لأن الأداة مفعلة عند الطالب، فلازم أول شيء تلغيها وبعدين تنحذف. هذه ميزة مهمة جدا لازم تنتبهون عليها، علشان ما يصير فيه زحمة خطوط وانت قاعد تشرح. زين استاذ محمد، بالنسبة حق النقاط اللي تحت هني عندي انك انت حاط ميوت، تقدر تشيل الميوت وتقدر تتكلم عادي. بمجرد ما انت تتكلم هذه تأشر باللون الاخضر. لو نلاحظ، خلوني اسكت شوفوا. فانت لما اي احد يتكلم ويصير لونه كذي، لون الميكروفون كذي، راح تعرف من الطالب اللي يتكلم. النقطة هذه كام، اذا انت تبي تعرض الكام للطلاب تقدر تشغلها، بعدين يطلب منك السماح وبعدين يقرأ الكام اذا متوفر عندك الكاميرا. وراح تنقسم الشاشة الى قسمين. القسم الاول تشوفون اللي هي كاميرا المعلم، تمام، واللي تحت شرحك نفسه ما في اي مشكلة. ايضا عند الطالب راح تنقسم الشاشة الى قسمين مثلك انت. تبي تسكر تقدر تضغط على الكاميرا وتسكرها وترجع الى حجمها الطبيعي. طيب انا عندي محتوى بيرفعه للطلاب علشان اشاركهم في شرح معين ولا شيء. في عندي هني علامة الزائد، بمجرد ما اضغط عليه مقسمة الى 3 اقسام. القسم الاول اذا كان عندك تصويت او فكرة معينة، سؤال تبي تعرضه للطالب، يس ونو، ها يلا صح ولا خطأ، بمجرد ما تضغط على طول راح يطلع عند الطلاب في الأسفل كم واحد قايل يس كم واحد قايل نو، فيعطيك هني إحصائية ومنو أيضا اللي قال لك يس ومنو اللي قال لك نو. فهني وتقدر أنت تصدر النتيجة للجميع. ترى هذه الإحصائية وتبين عندهم في أسفل الشاشة. تبي تلغي هالعملية هذه من الشاشة، تضغط على حذف. طيب خلينا نشوف النقطة الثانية. هني إذا أنت تبي ترفع برزنتيشن، أول ما تضغط عادي قبل لا تبتدي الدرس ترفع شغلك، سواء كان ملف، ملفين، 3، اللي انت تبي. هذا الملف اللي موجود قدامكم هو اصلا اللي معروض، هذا هو. اذا تبي تضيف ملف اخر عادي تختار نفس السيان، نرجع تضغط عليه ويفتح لك مستعرض الجهاز، تمام، وتضيف الباوربوينت اللي انت تبيه وتختار اوبن. اول ما تنتهي وتحدد الملف اللي انت تبيه وتختار ابلود، يتم عملية الرفع بهذا الشكل. بمجرد ما تنتهي على طول يتم الرفع وراح ينعرض على طول عند الطلاب. تشوفون بهذه الطريقة.
لاحظوا هذه شاشة المعلم، يقدر يحدد، وأيضا عند الطالب نفس الشيء. تقدر أنت تنتقل من شريحة إلى شريحة عادي، تقدر تتحكم، ما عندك أي مشكلة. التحكم هني سهل. بس هذه الطريقة ترى فيها مشكلة، شنو؟ إن إذا الباوربوينت في فيديو ولا صوت ما يشتغل، فاحرص تماما إذا كان عندك بالباوربوينت ملف صوت ولا فيديو لا تستخدم هذه الطريقة، راح نستخدم طريقة ثانية للعرض. انتهيت أستاذ محمد من العرض. هذا العرض موجود، شو تسوي؟ نقدر نرجع مرة ثانية، تمام، وتحط صح على الملف اللي كنا شغالين عليه في البداية، اللي هو الملف الترحيبي. تشوفون هذه نقطة مهمة. علامة الصح اللي قبل شوي، تقدر تتعامل مع ملفاتك وتختار أي ملف تبي تعرضه للطالب، حتى لو كان عندك 10 ما عندك أي مشكلة. قلت لك ترتب شغلك حسب احتياجك. الحين أستاذ محمد نبي نشوف الطريقة الثانية اللي أنت قلت عنها، أنك تبي تسوي مشاركة شاشة. هذه فكرة مشاركة شاشة، أنه يعرض لك كل شيء أنت تسويه في شاشتك. لاحظوا أول ما أضغط على شير ماي سكرين تعطيني هذه الشاشة، يقول لي شنو تبي تحدد؟ تبي سطح المكتب؟ اقول له شير. بمجرد ما تطلع عندي بهذا الشكل، تمام، كذي خلاص انتهت عملية المشاركة. تمام، انزل، لاحظوا على طول الطالب شنو يبين عنده؟ شاشة سطح المكتب للمعلم. تقدر الحين انت تشغل العرض التقديمي، ما عندك اي مشكلة. لو تلاحظون ايضا شاشة الطالب اشتغلت عنده، وتقدر انت تسوي عرض شرائح، تقدر، وايضا راح يشتغل الصوت اذا انت عندك صوت. فهذه طريقة سهلة جدا تفيدك. وقفت، خلصت شرح، لاحظوا الطلاب قاعدين يشوفون شرحك انت كمعلم وشنو قاعد تستخدم، وقاعد تتنقل بين الشرائح. انتهيت من عملية الشرح، تبي ترجع للحصة الافتراضية، تضغط على ستوب. شلون ارجع؟ عادي تقدر تسكر وترجع للمتصفح مرة اخرى، والامر طبيعي. هذه المنطقة منطقة الرسائل، تقدر تتفاعل مع الطلاب بالرسائل، منو عنده سؤال. هذه النوت اللي هي انت حاب انك تتشارك ملاحظات مع الطلاب ويقدرون يكتبون معاك. تقدر هني مثلا عندك حالة الطلاب، مثلا عندي هذا الطالب لو تشوفون رافع ايده، تقدر تلغي الحالة اللي هو مختارها، مثلا انه رفع ايده، يرجع الى وضعه الطبيعي. في ادوات هني مهمة تفيدك انت في الحصة الدراسية. عندك هذه الاداة انك انت تعطي ميوت حق الطلاب كلهم. هذه تعطي ميوت حق الطلاب الا البرزنتر، لان ممكن ان تخلي طالب هو اللي يقدم، مثلا يقدم برزنتيشن، يقدم شيء معين، تقدر تتحكم فيه. هني هذه سيف، يحفظ لك اسامي الطلاب اللي حضروا معاك، ينزل على ملف تكست. خلونا اول ما تضغط عليه راح يعطيك على طول، ينزل ويعطيك اسماء اللي موجودين. هذه تفيدك في حال الحضور، تعرف من اللي حضر ومن اللي ما حضر. اذا انت تبي طالب بتخليه برزنتر، انه تبي يدير العملية، سواء يتكلم، تبي يعرض شيء. لو تلاحظون شاشة الطالب كأنه حاضر، يعني مو مثل شاشة المعلم انه في ادوات وكذي. بمجرد ما تضغط على الطالب، معطيك هني خيار، ممكن تقول له ميك برزنتر. بمجرد ما تضغط عليه، لاحظوا شاشة الطالب شنو صار فيها، ولاحظوا ايضا اسم الطالب صار عنده علامة الشاشة. فانت هني عطيته انه هو عنده موضوع معين يشرحه ولا شيء. تبي تلغي منه هذه الطريقة، ممكن تقول له ارجع طبيعي، تمام، وبعدين انت تاخذ بريزنتر عشان تستلم منه الشاشة. هذه الطريقة سهلة وبسيطة لكيفية إدارة الحصة الافتراضية أثناء العملية التعليمية، ويعطيكم العافية.